عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم الهندسة القرآنية، وهذه حلقة رقم 1017. ونحن لازلنا في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعات الإسلامية، ولا زلنا في المبدأ الثاني هو الحريات المطلقة في الدين. هذه الحلقة عن الخصومة في الدين. يعني أنا كقرآني أنا خصم للجماعة السنيين، وأنا خصم للجماعة الشيعة، وأنا خصم للجماعة الصوفية، وأنا خصم للجماعة المسيحيين، وأنا خصم لمن يقدس بشرا. أحترم حريتهم الاختيار، وربما اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. وأنا بهذا بتأسى بما جاء في القرآن الكريم، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال يعني في سورة الزمر للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: قالوا إنك ميت وأنهم ميتون ثم أنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يعني شو بقى، خلي بالك، أنت هتموت وهم هيموتوا. هم مين؟ هم خصوم، هم أبو جهل، النضر بن حارث، فلان علان إلى آخره، الوليد بن المغيرة، الناس اللي هم كانوا خصوم له وبيؤذوه. ألا أنت يعني أنت هتموت وهم هيموتوا، أنت تتحول إلى تراب وهم هيتحولوا إلى تراب، وبعدين ثم أنكم أنتم مع بعض سوف تختصمون عند الله. هنا شوف بقى، ربنا سبحانه وتعالى سوى بين محمد عليه السلام وبين خصومه، الاثنين خصوم زي بعض، وهيكون امام ربنا سبحانه وتعالى. ده حاجه يعني حاجه رائعه جدا. اذا كان النبي هيكون زيه زي الوليد بن المغيرة، وزي ابو لهب، وزي النضر بن الحارث، وزي فلان وزي علان، بالتالي بقى ملوش سلطه. بالتالي بقى حكايه الشفاعات والكلام الهجس اللي بيتقال ده بقى ارمي في الزباله يا عمي. لكن هو فيما يخص موضوعنا، اننا سنكون خصوما يوم القيامه. واحد يؤمن بالله الذي لا اله الا هو، ووحده الولي، ووحده الشفيع، ووحده النصير، ولا يكفر بكل الآلهة الأخرى بكل تقديس للبشر ولا الحجر. يعني أيضا معناها أنه هو في اختلاف هنا، اختلاف بقى في الدين، اختلاف أساس في الدين. واحد بيرى في ربنا أنه هو وحده لا إله إلا هو، لا إله إلا الله، دي شهادة الإسلام بس. واحد بيقول لك لا اله الا الله محمد رسول الله وعلي ولي الله وفلان مش عارف ايه، بيكبر الشهاده بيحطوا فيها كل الناس. واحد بيؤمن بربنا وبيؤمن بغيره وغيره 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 وغيره، اختلافات كلها في الله. واحد عنده ربنا خالق كل شيء ولا اله غيره، واحد عنده بقى ربنا خالق وبتاع بس عنده الى جانب ربنا علي وفلان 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 وفلان. اختلاف في تصورهم لله جل وعلا. من الذي سيحكم من هذا الاختلاف؟ الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، سبحانك رب وبحمدك الحمد لله اشكرك. من الذي سيحكم في هذا الاختلاف؟ هو ربنا سبحانه وتعالى. يعني هنا بقى احنا كل واحد بيقول اللي هو عايزه، ده حريه، في برضه عدل، لان انت قول زي ما انت عايز، زيك زي، هنا مساواه. وبعدين هناتي كلنا مع بعض خصوم وامام الله، كل خصم بيعتقد ان الحق الى جانبه، لكن مفيش خصم مميز على خصم. يعني مش في خصم بيجلس في مقعد القضاء ويحكم على خصم. عشان خاطر كده احنا دايما بنقول ان الامور العقائديه والامور الفكريه والامور اللي هي تخص الادب والكذا والدين الى اخره ليست محلا للتقاضي، ما ينفعش يحكم فيها بشر. ليه؟ لان لو جينا انا مثلا قاضي دلوقتي واتحط قدامي واحد قرآني وانا سني، فانا لن اكون محايدا، هكون ضده. طيب واحد قرآني اتحط قدامي وانا قرآني، لن اكون محايدا لانه زي. اذا الامور الفكريه والامور الدينيه اللي هي مؤسسه على الاختلاف لا يصح ان تكون محلا للتقاضي، ولكن المرجعيه في الله سبحانه وتعالى، وما فيش في امام ربنا سبحانه وتعالى ما يكونش حد مميز عن الاخرين.
ومن هنا بقى تعالوا نرجع الآيات الرائعة في سورة الحج من الآية 19 إلى الآية 23. يقول ربنا سبحانه وتعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم، يعني في موضوع الألوهية. واحد بيقول لا إله إلا الله، واحد بيقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلي كذا وفلان وكذا وكذا إلى آخره. هذان خصمان اختصموا في ربهم. ففي النهاية بقى ربنا هو اللي بيحكم، فبيحكم بقى على الذين يقدسون غيره بأنهم كفر، وبيحكم على للذين يؤمنون به جل وعلا وحده بالجنة. نقرأ الآيات: هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. ده أحد الخصمين. يعني الثاني بقى: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. اللهم اجعلنا منهم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.